شحال من واحد يقول لي ودي انت يا مريض، درت اللجوء هنايا المغرب، انت يا مريض، علاش مش درت اللجوء لالمان، اللجوء للطاليان؟ فهمت؟ دروك انايا باغي نسقسيك اخويا، انا جيت لهنايا درت اللجوء هنايا، انا عارف بلي المغرب ما غاديش تسمع، المغرب ما غاديش تردني، فهمت؟ انا نمشي ندير اللجوء في الالمان ولا اللجوء في الطاليان، نضرب 6 شهور ولا 7 شهور ويقبضوني، يقول لي يهود الجزائر، قبضوني يهودوني الجزائر، يديوني المحكمة، يشارعوني صديق ويدخلوني للحبس. المهم تداي داير الغرامة المالية، التهمة تاعك باينة، مغادرة التراب الجزائري بطريقة غير شرعية. سقسيني الاسباب تاعي علاش انا غادرت، شوف لي المحيط نتاعي انا كش عايش فيه، شوف لي الظروف اللي خلاتني انا نغادر، فهمت؟ باش تعطيني انا هذه الغرامة. بالك انا محتاج دراهم، غادرت انا لالمان ولا الطاليان ولا المغرب، هي وغادي نرجع انا لهذه الجزائر، هي وانت تجي تعطيني الغرامة. انا بداتي غادرت غير باش نجمع راسي ومنا ونلم وهذه، وتا نصوفي كيما يصوفيو الناس. لا غالب، انا بانت لي على المغرب، انا ما مشيتش لالمان والطاليان، انا شفت l'Europe في التليفونات، شفتها في المواقع منا، انا عجبتني المغرب، عجبتني انا المغرب، انا جيت للمغرب وعشت فيها، انا ما تفرجت لهاش، راك فاهم اخويا، ما تفرجتش في التليفون ولا وراني في الميكرو، انا عجبتني انايا المغرب، عجبتني المعاملة تاع الناس، الضحك، اللعب، ما كاينش اللي كيما نقولوا دايها فيك، كل واحد دايها سوق راسه، الناس عقلية ouverte، كيما يقولوا هنا في المغرب، حتى واحد ما يتسوق لك، ديها في سوق راسك، دير اللي بغيت، ما كاينش اللي يتسوق لك، ما تخرجش في حاجة تاع الامن وصاي، حاجة اللي يعاقب عليها القانون، واخا ما غاديش كيما نقولوا حنايا، راه الا ما عاقبكش القانون راه الشعب ما يرضاهاش لبلاده، فهمت اخويا؟ normalement الجزائر دروك الى سمعوني الحكومة ومنا ما يصدروش كيما نقولوا اوامر اخرى في حقي، راك معايا؟ normal يصدروا امر بنفي direct، اصدار امر بالنفي.